عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اقتراحي اليوم غادي يكون حامض مصير اللي كيوجد بهذه الطريقة، كيوجد لنا في مدة 7 ايام. هاد حامض مصير كنحتاجوه في الدجاج محمر، بقولة، الفول مشرمل، الحوت، في جميع الاطباق اللي كيحتاجوا الحامض مصير. ندوز على بركة الله للطريقة. فانا كنحتاج هنا كمية من الحامض اللي متوفر، اولا نتوما الكمية اللي باغيين تصاوبوا. الا توفر عندكم الحامض البلدي فكان احسن. الحامض البلدي هو اللي كيكون عنده هنايا هاد الحبه شويه داخله، كتكون بحال الصريره، وبطبيعه الحال الملحه. ندوزو للطريقه. بالنسبه للطريقه كناخذوا الحبه ديالنا ديال الحامض، كنقسموها في النص. في المبدا انه تنقسموه على شكل سويرات اولا شرائح رقيقه بحال اللي كنزينوا بها، تيوجد لنا في نفس الوقت بسرعه، وتلقاوه واجد مقطع على الشكل اللي بغينا. غنمر باش نوضعهم في القرعه. بطبيعه الحال كناخذوا قرعه اللي كتكون معقمه ومغسوله. انا هنايا وضعت الطبقه الاولى من هذا من الحامض شرائح. غادي نضيف لهم مقدار نص معلقه ديال الملحه، وغادي نحاول نشتتها على هذا الوجه ديال هذا الحامض او هذه الطبقه ديال الحامض. غنمر باش ندير طبقه اخرى، وانا كنقاد وانا كنضغط، نحاول ما نخليش فراغات او داك الفلج ما بين الحبات باش يوجد لي بسرعه. انا دابا ملأت هذه الطبقه، عاوتاني غنضيف كميه قليله من الملحه، وانا نبقى غادا بهذه الطريقه حتى نكمل الكميه اللي عندي من الحامض. بالنسبه للعظم اولا العظيمات غنخليهم انا حتى كيوجد، عاد تنزولهم فاش غنجي نستعملهم. غنستمر هكا حتى نكمل هذه الكميه كامله. حنا كنضيفوا الملحه وتنضغطوا باش نملؤوا داك الفراغات اللي كيكونوا عندنا. نحاولوا نقطعوهم رقاقين شويه د الشرائح باش يطيبوا معنا دغيا. وحنا في جميع الحالات كنستعملوه فاش تنبغيو نزينوا به اولا نقدموه في الاطباق ديالنا المغربيه، كنستعملوه بهذه الطريقه، تيكون على هذا الشكل. نكمل وكنستعمل يدي باش نضغط هكا، كنتاكد انه ما بقاوش فراغات في الجوانب. فانا هنا من بعد ما كملت الكميه اللي عندي كامله، كيف ما لاحظتوا فما كاينش فراغات ما بين الحبه والحبه. غندوز وغادي نغطيه بلاستيك الغذائي، وغادي نغلقه بالغطاء ديال القرعه، وغادي نوضعوه في لاكار اللي كيكون مظلم، ما كيوصلوش الضوء اولا الشعاع ديال الشمس. غادي نخليه لمده اسبوع. من بعد ما نفتح القرعه غادي نلقاه واجد معايا وجاهز وطايب باش نستعملوه. نتمنى ان هذه الفكره اليوم تجربوها، فهي بالفعل كتجي رائعه وكتسهل علينا. الحامض مصير كيجي ساهل وواجد بطريقه سريعه.